خلي اروح بكفه. احنا رايحين نلعب منتخب وطني لو اولمبي؟ منو؟ لاعبينا. هو الان تقريبا يعني 8 هم وطني. 8 وطني. بالوطني حتى 8. بالاعمار هم وطني. لا هم وطني حتى بالبدائل. بتشكيله كاساس هم وطني. حبيبي هم. زين، احنا لو رايحين بمنتخب اولمبي فعلا شو يصير بينا؟ منو؟ لربما يقدم اكثر من هذا، ليش؟ هو المنتخب الوطني بالكامل لو لاعب في هذا الاولمبياد ممكن يتعرض اسوء من هذا. والله. والله العظيم هاي ممكن يعني هم نفسهم. عندي بالدفاع مثلا يجي سعد ناطق قريبين، عندك احمد يحيى ومير خاص، هنا حسين علي نفسه متواجد. قل نفس يعني حسين علي موجود، يعني اثنين دفاعيمنا مال المنتخب يعني مصطفى. حتى مكنزي منتخب عندي، اقول لك هسه هسه حسين ومصطفى هم مو نحسب حسين حسن 8، ما اقول لك انا حاسبهم 8. انا اقول 10. هاي 8 اللي موجودين منتخب، لا وياهم لان مكنزي منتخب، حسين حسن الجوتش منتخب، كرار انسحب بالدعوة الاخيرة، حتى كنوش بعد هواية هواية، كنوش كلهم استدعاهم هم نفسهم. هسه الان احنا خلينا نكون منطقيين. اي يعني احنا هو هذا مجموعة لاعبين، يعني احنا باكر عقبه يعني هسه لو نازلين منتخبنا الوطني هم نضيع. ممكن امير العمار ممكن اكثر. كرة قدم حسب. شوف هي مرات جزئيات بالمباراة. شوف انت من تلعب هسه، انت تلعب باسلوب وتكتيك جاي مع الفريق المغربي. الفريق المغربي انا هذه وجهه نظري، هاي كانت رؤية الكابتن راضي. الفريق المغربي فريق جيد، خامات على اعلى مهارات، ممتازين، ما لازم انفتح قدامهم وافتح مساحات، اضيق الخلاق بالبداية والعب بثبات دفاعي. المشكلة صارت احنا من اول دقيقتين 3 بدات اخطاء ترتكب، والجول الاول بخطا دفاعي واضح وساذج. لما يجي جول عليك راوغهم كلهم. ما راوغهم والله نتحمل، راوغهم. عيد اللقطة انت ما تقدر تطلع. ما راوغهم. اجت طوبة، لا طبت من بين رزينا حق اللاعبين وعبر الجول الاول. كان ممكن يقطعها سعد يشتتها. إيه؟ راحت من بين رزينا. المهم إيه؟ هو القصد يعني هكذا خطا. شوف وبالدقائق الاولى وصار هدف غير كل الامور، مجرى الامور، وممكن صار ثاني بوقت قريب وصار ثالث. هذا الامور ترى مع اي منتخب. هسه انت شوف انا يوميا اجيب لنفسي هذا المثل. احنا خلينا نفهم كره البرازيل منو اعظم منها بكره القدم بالعالم؟